نتمنى تكونوا بخير عليكم فيما كنتو، فوق ما كنتو كتشوفوا هذا الفيديو. نتمنى تكونوا كدوزوا عطله ممتعة ومريحه، سواء سافرتوا او ما سافرتوش. ما يبقاش فيكم الحال، حتى انا مازال ما سافرتش. اذا اليوم واخيرا جبت لكم الفيديو ديال المشتريات اللي خديتهم في الوقيته ديال ال solde. باقي ال solde ما كملش، ولكن je pense pas غادي نزيد ناخذ شي حاجه. الا زدت خديت شي حاجة غادي نوريها لكم juste في سناب، donc n'hésitez pas انكم تتابعوني في سناب. وحتى في هاد المشتريات هادو، الا كنتم متبعيني في سناب غادي تشوفوا في الاول شحال قلت عليكم منين بدا ال solde، parce que à chaque fois كنخرج معوله باش ناخذ شي حاجه، تناخذ la carte ديال monsieur و finalement كنصدق دخلت ما شريت حتى حاجه، شبعتكم نكير. Mais bon voilà, j'ai réussi à avoir quand même à faire quelques achats, je me suis fait plaisir, donc ça va. قبل ما ندوزو الفيديو، بغيت نقول لكم الا كنتو جداد معنا في القناه، مرحبا بكم. انا اشراق، نتمنى تكون عجبكم القناة ونتمنى انكم تكونوا اشتركتوا معنا بالضغط على الزر ديال s'abonner. Si ce n'est pas encore fait, allez le faire s'il vous plaît, ça me fait plaisir et c'est gratuit. ما تنساوش تفعلوا الزر ديال الجرس باش يبقاو يوصلوكم les notifications اولا الاشعارات فوق ما نحط شي فيديو جديده. نبغي نقول لكم بلي les likes ديالكم كيفرحوني بزاف وكيشجعوني باش نبقى مستمره، و surtout الا كانوا كثار تحت شي فيديو كنفهم بلي عجباتكم ديك الفيديو وبغيتوني ندير لكم المزيد من هذاك le style. كذلك ما تبخلوش عليا بتفاعلكم من خلال les commentaires، كنقراكم vraiment كاملين وكنجاوب بقدر المستطاع. كنرحب بالاقتراحات، بالانتقادات، بالاراء، بالتجارب ديالكم اللي كتبغيو نتوما تشاركوهم معايا. كلشي كنرحب بيه وكنتقبلوه بصدر رحب، طالما كنقولها وكنأكد عليها دائما كيدوز داكشي في واحد الاطار محترم و sans manque de respect تجاه الاخر، سواء انا او الناس الاخرين اللي كيكتبوا. Voilà، هادشي اللي نبغي نقول لكم قبل ما نبدا الفيديو، وبلا ما نزيد نعطلكم ندوز tout de suite نوريكم شنو خديت في les soldes. صراحة مازال ما عرفتش كيفاش غادي ندير لهاد ال haul، واش غير غادي نوريكم les articles ولا غندير لكم try on ولا غنخلي لكم انستغرام ديالي. هادشي كامل غادي نبقى نلبسو في des looks ونصور لكم في انستغرام، ou bien carrément ندير لكم lookbook، je sais pas encore. المهم هاد النهار غادي نوريكم شنو خديت et je vais m'organiser انا après. Donc اول حاجة غادي نبداو بالصبابط. مشيت لا كنت باغا واحد ال paire ديال les Puma وما لقيتهمش. درت Courir، درت Foot Locker كاملين، et منين كنلقاهم ما كنلقاش la taille ديالي، donc طلع لي الدم، قلت bon صافي، après laisse tomber. من موراها مشينا La Halle ولقيت هاد la paire اللي جاتني قريبه ليهم، dans le même esprit ديال داكشي اللي كنت باغا. C'est pas des Puma mais bon voilà، هاكي جايه. J'espère ان la couleur و les détails يكون كيبان لكم مزيان في الكاميرا. ما عرفتش واش غادي تكون بانت لكم la vraie couleur نيشان. المهم واحد ال rose poudré فيه des nacres rose و gold، المهم غزاله. غادي نحاول ما ننساش نقول لكم les prix à chaque fois. هادي par contre ما كانتش soldée، كانت ب 29 99 30 اورو. Ensuite خديت هاد ال paire de sandales جاية بحال هكا من نفس ال magasin، جاية nude، كتسد من هنايا بهاد الطقطقات، ومن القدام فيها واحد الحفيرات هكا، من القدام فيها هاد الحفيرات بال doré زوينين. واللي زاد عجبني فيها هو ان ال talon ديالها مريح، عريض ومريح بزاف. Elle monte بواحد الطريقة زوينة مع la cheville. انا la cheville عندي شوية رقيقه وما كتعجبنيش تبقى تلعب في ال bottines ولا في les sandales، et هادي non، يعني جاتني زوينة مريحه، لان ال talon واخا عالي ولكن ماشي بزاف، ماشي داك ال talon vertigineux اللي غادي يخرج لك على ظهرك وعلى رجليك تبقاي تمشي عوجه به، non. و en même temps عريض، يعني غادي يكون l'équilibre زوين، يعني ماشي الصنداله ال talon اللي غادي تغبنك في المشيه. بالنسبة للثمن، هادو كانوا 49 99، bon نقول 50، وخديتهم ب 50%، 24 99 اولا 25. من le site La Redoute خديت هاد ال paire هادي اللي كنت تصورت بها في انستغرام، راه كاينه la photo ديالها. Voilà، هي فيها هاد ال plateforme هنايا بحال la paille، وهنايا من اللور gold. هي en cuir et tout. الثمن ديالها وقيلا 69 99، bon 70 اورو. زوينة وكل شيء، ولكن صراحة انا البنات غادي نقول لكم بكل صراحه، في المشية ماشي نهائيا مريحه. علاش؟ لان justement هاد la plateforme ديالها قاصحة بزاف، هانتوما شوفوا، ما كتطواش carrément. يعني الا هبطتي في الدروج ولا كتبقى دايرة بحال هكا. و effectivement انا زلقت وطحت بيها ملي كنت في la gare، donc ربي لطف. Et voilà، حتى منين كتهزي رجلك، الرجل ماشي ما كتحركش، يعني الرجل كتهز بحال هكا، بحال ملصقه رجلك مع شي خشبه. Donc واخا غالية و cuir وكلشي وزويونه في الشكل، mais صراحة ماشي مريحه في المشية نهائيا malheureusement. نبقاو في الصبابط، وهاد المرة من عند Foot Locker درت واحد le deal واعر عند اديداس. خديت هاد la paire هادي. غنوريها لكم. Voilà، ها كي دايره، elle est magnifique. وكانت باقية غير هاد la paire هادي في هاد اللون. هانتوما كتشوفوا هنايا، voilà، je pense que شفتوها مزيان معايا. من الزهر كان باقي غير هاد ال paire في هاد اللون، et منين دورتها لقيتها 36 وبقيت كنقول لها لا لا لا، بغيتها، vraiment بغيتها، surtout pour le prix، c'est un énorme deal بالنسبة ليا. Et قيست 36 وجات قدي. انا normalement تندير 37، mais 36 جاتني هي هذيك، لان هذه في الفصاله ديالها شي شوية كبيره. Et بالنسبة le prix البنات، ها هو، حاولت نحتفظ ب les tickets باش نقول لكم ال prix. خديتها ب 29 99 بلاصة 64 99. هاد 99 كتعصبني، bon، نقولوا خديتها ب 30 عوض 65. Voilà، خديت واحد style ديال الصنداله اللي تجي تقدري تلبسيها في الدار اولا تخرجي بها هكا vite fait ou pas. D'ailleurs غنوريها لكم، كنتو شفتوها عندي في السناب وسولتوني عليها بزاف بزاف بزاف، عجباتكم. و la paire دايرة بحال هكا. جاي بحال شي جين، ديوره بال jean justement، وصحيحه vraiment، ماشي ثقيله، ماشي خفيفه، كتحسي بها متينه، très confortable. خديتها ب 37 الى 37 قدي، وخديتها من le site Shein. البنات، غادي نخلي لكم le lien ديالها لتحت، sachant que كنت باغا ناخذ les Puma encore une fois ومشيت شفتهم، ساعة غيرت رايي في اخر لحظه، لان لقيت بلي finalement la même chose بحال في les sites asiatiques، وفي les sites asiatiques c'est beaucoup moins cher. Donc الا كنتو باغيين هاد الكلاكيطات بحال هكا الصيف، الخروج ولا، ننصحكم vraiment تشوفوا par exemple Shein، عندهم لعيبات vraiment زوينين. Toujours من عند Shein خديت une chemise حتى هي غزاله في هاد la couleur jaune fluo بحال هكا، فيها هاد الوريده في الجنب، j'espère تكون كتبان. Voilà. Encore une fois, une autre commande من عند Shein, aucune déception. وصلوني ربعه ديال les articles كاملين، ما فيهم حتى شي déception. ال paire de sandales البنات، كما كتشوفوا معايا، magnifique. كنشوفوا هاد le style دابا بزاف في انستغرام، et كما كيبان لكم la finition ديالها زوينه، هاد التطريز اللي فيها غزال، ما rien à dire، franchement rien à dire، très confortable في اللبسه. و pareil خديتها في 37 وجات قدي. Voilà. واخر article خديت هو هاد ال oversize jacket هكا، حتى هي بجين، هاد المرة الجين ديالها clair، من التحت كتجي بحال destroyed شي شوية هكا، ومن الفوق فيها هاد les détails هنايا، هاد les marguerites ولا je sais pas شنو هما هادو. وفي le style ديالها كتجي vraiment واسعه، مفضفضه، vraiment rien à redire، واعرة واعرة واعره، مفينيه مزيان، elle est magnifique. لحقاش كنت باغا une veste هكا ديال الجين، ومنين مشيت ندير les boutiques في الوقيته ديال ال soldes دخت باش نلقى une veste ديال الجين زوينه، ما عجبنيش داكشي اللي كنلقى، ولا منين كنلقاها كنلقى le prix ديالها شوية exagéré، و surtout que انا مشيت في la première des marques، début ديال la deuxième، ما لقيت حتى حاجة intéressante. هادي je la trouve magnifique et احسن من بزاف ديال les vestes اللي شفتهم عند بزاف ديال les boutiques اللي des marques، مثلا بحال Zara ولا H&M. مشيت شفت عندهم، صراحة هذه احسن من داكشي اللي شفت عندهم كامل. ندوزو من عند Promod. هاد المرة ما خديتش grand-chose، alors que Promod موالفه كنصيب mon bonheur عندهم، هاد المرة non. خديت من عندهم فقط هاد la blouse بحال هكا، هاد la couleur jaune ولا vert moutarde ولا مازال ما عرفت. الثوب ديالها عجبني بزاف، je sais pas واش يكون كيبان لكم. المهم بارد في الصيف، طويلة vraiment حتى لتحت، وفيها جوج ديال الخيوط هنا. هادي par contre ما بقيت لقيت لا ticket de caisse ولا ticket ديالها، donc ما بقيتش عاقلة على الثمن ديالها. دوزو ل Bershka، j'ai pris une jupe اللي كتجي هكا taille haute. Normalement هذا خصو يجي طالع فوق الكرش، شحال ما طلع شحال ما مزيان، وقصيره شي شويه. المهم في هذا ال pink، c'est un style différent اللي عاد غادي je vais essayer نشوف شنو ce que ça va donner. والثمن ديالها هي وقيله 6.99، ouais، 96. Toujours من عند Bershka خديت واحد la robe. Alors ما عرفتش، انا je l'imagine بواحد الطريقه، ما عرفتش واش غنقيسها لكم دابا ولا غادي نخليها حتى نلبسها كما تخيلتها وغادي ندير لكم la photo في انستغرام. Encore une fois، غادي نعاود نخلي لكم انستغرام ديالي هنايا، mais je l'imagine بواحد الطريقة زوينة وعلى الله يكون هذاك le rendu اللي في دماغي هو اللي غادي يعطي. Et donc elle est toute simple، rouge وهنايا V. الثوب ديالها غزال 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 غزال، من داك الثوب المبرد، القطن presque، اللي voilà الا عرقتي ولا غيشرب لك العرق ويبرد عليك. Magnifique الثوب ديالها. في الكمام جايه بحال هكا et voilà، كتهبط هكا évasée حتى شوية تحت الركبه. That's it، هذه هي la robe، ما فيها لا détail لا جياب لا حتى شي حاجه، ما فيها والو، rien que la robe rouge هابطة vraiment évasée، وهنايا هاد اليدين هكا فيهم هذاك الفريفرات في اليدين. Et شفتها حماقيت عليها. It's funny لحقاش منين كنت كنهز les articles باش نمشي les cabines، هزيتها ووريتها لعبدو بحال هكا، دار فيا واحد الشوفه ديال زعما شنو هادي اللي هزيتي، شنو هاد ال morceau، شنو هاد الخرقة ديال الثوب اللي هزيتي. وتا من قيستها ما اقتنعش بها. قلت له bon، هكا راه غتحقرها ولكن خاصها ت accessoirisa مزيان et ça va donner quelque chose de magnifique. Donc n'hésitez pas انكم تشوفوا انستغرام باش تشوفوا كيفاش imaginيتها وتقولوا لي واش انا اللي كان عندي الصح ولا عبد الرحيم اللي كان عنده الصح. خديتها ب 999 بلاصة 1599. قلت لكم هاد 99 كتعصبني. وخديت une autre robe، وهاد المرة هادي عجبات عبد الرحيم. Donc هي عاوتاني الثوب ديالها جاي هنايا في شي شكل بحال سخيخن شي شويه، لان bon هاد la région هنايا كيبان ليا الشمس ما نفرحوش بها بزاف. وغادي المفروض الكتاف ديالها عريانين وفيها غير هاد اللعيبات هنايا في الكمام هكا في هاد la couleur، وحتى هي هابطة حتى الجهة ديال الركابي وقيلا، je pense تحت الركبه. Et pareil، j'ai eu un énorme coup de cœur تاع على هادي et ثمن 999 بلاصة 1799. Toujours من عند Bershka، واحد la robe encore une fois اللي عاوتاني عبد الرحيم ما اقتنعش بها. جو قلت لكم بقى كيشوف فيا، قال لي مالك، شنو واقع لك؟ D'ailleurs في ديك Bershka تلاقيت واحد l'abonnée جات سلمات عليا هي وال bébé ديالها. Si tu passes par là، je te fais un énorme bisou. Je vous montre déjà la robe. Pareil، غادي تشوفوا، غتلاحظوا الا بان لكم الثوب ديالها في الكاميرا، غتلاحظوا بلي سخيخنا شي شويه. Et voilà، pareil encore une fois، حتى هي كتهبط حتى الجهة ديال الركبه، ومن الكمام جاي الكم ديالها جاي مجموع بحال هكا، زوين، كيجي زوين في اللبسه. المهم جاية بحال pull طويل vraiment حتى الجهة ديال الركبه، ولكن vraiment البنات ملبوسه، ملي كنت كنقيس j'ai adoré، vraiment j'ai adoré. Et كيما قلت لكم غتلاحظوا بلي خديت بزاف ديال الحويجات سخيخنين vu que la région هنايا. Déjà دابا اللي كنهضر معكم راه حنا en début août et الجو مغيم، الريح، الشتا، ce que vous voulez. Donc bonne chance niveau météo، good luck. Voilà بالنسبة ل Bershka. ندوزو دابا ل Pull&Bear. نسيت، والله الا نسيت من Pull&Bear شنو خديت. Apparemment خديت واحد ال onesie داير بحال هكا mais en short، ماشي بونطالون ماشي jupe، en short في هاد la couleur kaki comme ça، محلول من القدام هكا ومحلول من اللور. Bon، هذا صيفي par contre، الا قلتي صيفي صيفي. حتى هو الثوب ديالو زويون مبرد، الشورت فيه la doublure وهابط شي شويه، يعني ماشي داك الشورت القصير. خديتو ب 19 99 عوض 25 99، donc خديتو ب 20 عوض 26. ماشي شي solde ولكن عجبني، j'ai eu un coup de cœur donc خديتو. Encore une fois une robe، هاد المرة noire، toute simple، كتجي هاد ال col بحال هكا وما فيهاش les manches. Par contre من اللور محلولة هكا شي شوية في الظهر، عنق هكا غير شي شوية من الفوق، toute simple، طويلة وكتهبط évasée حتى لتحت، غزاله مبرده، عاود حتى هي très très belle. وهذه خديتها ب 12.99 عوض 14.99. Encore une fois ماشي شي solde mais encore une fois عجبتني، لان كان خاصني هكا une robe noire اللي تكون évasée ومبرده واسعه، لان كاع لاحظت باللي les robes noires اللي عندي كاملين serrées و moulantes، donc كان خاصني شي وحده اللي تكون évasée هكا و pratique، تقدري تلبسيها مع les escarpins comme مع les baskets. Et هادي je l'ai trouvée انا magnifique بهذا ال col هكا والكمام وداكشي شوية فتحه في الظهر، trop chic و pratique en même temps. اخر روب من عند Pull&Bear، وهذه البنات je peux vous assurer que ناضت عليها العصا من بيني وبين عبد الرحيم في les cabines d'essayage. انا منين قيتها، منين شفتها. عرفتها بلي غادي تصدق شي حاجه، ومنين قيستها j'ai fait vraiment لصقت عليها. مشيت كنشوف واش فيها شي الوان اخرين، ساعة malheureusement la taille ديالي ما فيهاش الوان اخرين. وعبد الرحيم عجباتو، محلف ديمان وقال لي والله لا خديتيها. قلت له mais t'es sérieux؟ je vais، قلت له واخا ما نعرف فين نوصلوا عليها غادي ناخذها، هي غادي ناخذها، واخا نعرف نلبسها غير في الدار. قال لي ما يمكنش تخرجي بهاد la robe بحال هكا. on va voir. نوريكم la bête. déjà la couleur بحال هكا، elle est magnifique هاد la couleur marron brique، و حتى هي بال col شي شوية montant، و pareil فيها هاد الفتحه. par contre هي ماشي بحال الكسوة الكحله، هاد الفتحة اللي فيها هنايا، هاد le V اللي فيها من القدام من الصدر، وجاية طويله، الكمام طوال، وكتهبط لتحت مزيان حتى النص ديال les jambes. voilà، كتهبط bien droite و bien moulante حتى النص ديال les jambes quoi. je m'en fous، عجباتني سطاتني. خديتها ب 12.99 عوض 15.99، وغادي نشوف كي ندير نلبسها في شي look اللي il passe quand même و monsieur is gonna approve it باش يخليني نوريها لكم tellement elle est belle. عند H&M franchement ما لقيتش grand chose. ما عرفتش واش ال magasin اللي مشيت له انا ماشي تال تما ولا bon، mais j'ai rien trouvé à part هاد le crop top شي شوية نتوما كتشوفوا قصيور وهكا، il est très très beau، كيعجبني انا هاد le style، mais à part ça عند H&M ما لقيت والو. Après on passe à Guess. J'ai fait quelques achats عند Guess حتى هما. خديت هاد ال pull بحال هكا، encore une fois سخيخن شي شوية ماشي صيفي، غير ب le rouge et blanc. ما عندي حتى شي حاجة في هذا le style هذا. voilà، وهذا خديته ب 19 عوض 45، the deal quoi. وخديت le même في une autre couleur هكا، هاد le vert kaki، و pareil ب Guess بالحجيرات القدام، le même prix. pareil البنات هكا ما تيبانوش vraiment مزيان. الحاجة البنات ما تشريوها، نصيحة من عند اختكم، ما تحكموش على الحاجة في ال cintre، ما تحكموش عليها مطويه ولا محطوطة ولا غير تهزيها هكا وتحطيها. قيسي شحال من حاجة vraiment هكا في الشوفه كتشوفيها كتحقريها، mais sur toi كتعطيك شي حاجة واو. وعاوتاني العكس، شحال من حاجة vraiment tu l'adores ومنين كتقيسيها عليك كتخرج لها علاقه. toujours من عند Guess la veste، une veste طويلة bouffante، vraiment هابطة مزيان مزيان مزيان، ديالها كبير، هاد ال faux fur اللي هنايا رطب غزال، السناسل ديالها متينين، الجيب ديالها كبار، فيها جيب حتى لداخل. عرفتي بحال درتي un énorme câlin لشي nounours كبير. غزاله، رطبه، سخونه، magnifique. le prix malheureusement ما عقلتش عليها، mais je sais que درت un deal vraiment ديال top واعر. malheureusement مبقيتش عاقلة على شحال خديتها نهائيا، ما عقلتش لا على le prix initial ولا على بشحال خديتها. bon، كانت دايرة بشي 100 وشي حاجه، mais خديتها même pas واقيلا 50 اورو، شي حاجة بحال هكا. comme quoi un deal de ouf، un deal de ouf. واخر حاجة خديت من عند Guess، c'est un sac. voilà، كيجي في ال pochon ديالو بحال هكا، et voici la bête، il est comme ça. جاني في هاد la couleur هكا nude، زوين بزاف. كيتحل هنايا بهذاك اللعيبة magnétique، vraiment باش تشوفوا بلي قاصح، ماشي شي حاجة اللي كتحل facilement. هكا الداخل واسع، يعني يهز pas mal داكشي اللي كنحتاجو كامل يهزو. خلاص، مازال السميطه ديالو الا بغيتي تهزيه غير بحال هكا. انا je pense je préfère هكا، ولكن ما فيها بس تبقى السميطه باش الا بغيتي ديريه فوق كتافك. خديتو ب 59 عوض 85 اورو. voilà، قولوا لي البنات كي جاكم في التعليقات. بقى اخر magasin اللي هو مانغو. عند مانغو خديت جوج ديال les basiques، voilà، des pulls كيجيو بحال هكا. عرفتوا هاد les basiques اللي كيجيو هكا مقطنين، V، les manches ديالهم لاصقين، وهما تيجيو vraiment. هكا موسعين ومبردين هابطين. هاد les basiques اللي vraiment خص يكونوا عندنا ضروري وفي بزاف ديال الالوان. النهار اللي كتحفالك basique بحال هكا، jean، basket ولا des escarpins على حسب ton style، une écharpe et لبسه كتجي بحال درتي فيها بزاف les efforts وهو c'est juste un basique quoi. Et donc خديت في هذاك ال vert bouteille وخديت في هاد ال marron بحال هكا aubergine شي شويه. Et هادو خديتهم بجوج 99 عوض 19 99، donc 3 اورو عوض 20 البنات. Franchement pour 3 اورو كون كنت لقيت شي الوان اخرين كون خديت. خديت une chemise بحال هكا بهاد، bon، فيها هاد ال V هنايا وفيها هاد اللعيبات كيتعقدوا هنا. Bon, c'est un style à aimer ou pas. انا عجبني بزاف، ما عرفتش مالي. Donc elle est transparente, je sais pas واش كنبان لكم انا derrière ولا لا. Voilà, transparente et طويوله. Elle est trop belle, moi je la trouve trop belle, sauf que هي محيره. علاش؟ لان الالوان ديالها هاد le vert وال grenat وهاد ال gold جايين الالوان ديال l'automne l'hiver، sauf que هي elle est transparente، يعني ما يصلاحش تلبسيها في l'automne hiver. Et ما نعرف، ال style ديالها غزال، فكرني في داك le style ديال شانيل. Et هادي خديتها ب 14 99 عوض 35 99، 15 عوض 36. اختها ولكن في motif واحد اخر، la même chose، حتى هي V بالخيوط، transparente، exactement la même chose، غير هذه جاية مجموعة في الكمام، الاخرى لا، الكمام ديالها مطلوقين. Par contre هذه elle est un peu moins chère على الاخرى، هذه 9.99 عوض 35 99، donc 10 عوض 36. Toujours من عند مونغو خديت هذا ال pull هكا tricolore، ابيض وهذا ال rose nude وهنايا هذا ال noir. جاوني هاد الالوان اللي فيه vraiment زوينين وشيك، هذا vraiment ديال l'automne hiver quoi. سخيخ من الداخل، 12.99 عوض 29 99، 13 عوض 30. Pareil خديت pull واحد اخر juste حيت سخون. هو من الداخل كي داير. اللي عجبني فيه هو هاد l'écriture هنايا بال rose gold، "No bad plans". غتقولوا لي مالك مع الحوايج سخان ودابا les soldes ديال الصيف؟ غادي نقول لكم الصيف باقي ليه شهر ويسالي وغادي يدخل البرد. Et نهار اللي كنت كندير ال solde كان الريح، الشتا، الرعد، البرق، اللي بغيتو. I swear, je suis sérieuse, je rigole même pas. واخر حاجة من عند مونغو وفي هذا ال haul كامل هو هاد الجيلي بهذا le style rock شي شوية بلا كمام وطويل، vraiment غادي هابط مزيان. السناسل ديالو وال métal في l'argenté. d'habitude كناخذ في ال gold، mais هذا لقيتو في l'argenté وعجبني عاوتاني. Donc هكا بلا كمام، derrière il est tout simple، ما فيه حتى شي حاجه. وهو خديته ب 14.99 عوض 49.99، donc 15 عوض 50. حتى هذا bonne affaire. Voilà. Et voilà، هادشي اللي عندي في ال haul solde ديالي ديال هاد الصيف 2017. هادو هما اللعيبات اللي خديت هاد les soldes. J'espère يكونوا عجبوكم. D'ailleurs قولوا لي الاراء ديالكم في les commentaires، قولوا لي حتى نتوما عاونوني، pourquoi pas. قولوا لي comment vous imaginez quelques pièces، par exemple هذيك la robe الحمراء او la robe الكحله ولا. Donc قولوا لي اقتراحاتكم، قولوا لي نتوما شنو خديتو، شنو هما les boutiques اللي جاوكم فيهم des deals اللي intéressants ou pas d'ailleurs. قولوا لي حتى نتوما الا تقدروا تفيدوني، ما حد les soldes مازال ما سالاوش، بحال والو نمشي نزيد شي حاجه، شكون عرف. Donc voilà، هادشي اللي نبغي نقول لكم. D'ici la prochaine fois كنقول لكم تهلاو في راسكم. شكرا حيت تفرجتوا في هذا الفيديو وعطيتوني من وقتكم وكتعطيوني من وقتكم باش تفاعلوا معايا à chaque fois، كتخليو لي les likes، je vous en remercierai jamais assez. D'ici la prochaine fois كنقول لكم تهلاو في راسكم، je vous fais des milliards de bisous. كنقول لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.